هذاك الاستاذ رح يجيب لنا هاي. عليك وعلى العصير. والله هو محل كان جيبوه. ايه ما عصيرين؟ يو صباح الخير، شلونكم يا شباب؟ عليكم فيديو جديد مع اسد. اليوم فايقين مشيطين 100% الو السلام عليكم. 100%. يعني جاي صارت الساعة هلا عندنا 7:45 والقطار على الساعة 8، ما عاد نلحقه، بدنا نستنى الثاني جمهور. وانا بعبي هون عم موني لاني روحة ورجعة والف قصة، وبدنا نطور ومغيرين وخربان عنا محطة القطار. لك ما هيك يا زلمة، دحمش مالك ايه هيك. ناخذ عصير من البراد ونطلع صارت الساعة 8، نظبط الغرفة بسرعة. خلص خذ العصير حطه بس ونطلع يلا. يا شباب هاللبس اللي لبسه البنطلون حس حالي منغولي. وهي لسه مسك لي من عصير ماشي فيها معبيها 3 بوحة ماشي. هاللبس هالبيجامة حس حالي مصيف. خلي يا الله يا ابن الخير. نرجع نعيدكم نفس الفيديو يا شباب ونفس المقدمة من حوالي من حوالي اسبوع. اسمه؟ خرونينجن. خرونينجن. شباب سما جبنا طبعا علينا القطار اول مرة. ما راح قطار يا شباب. هلا نحن حاليا بشو اسمه، اللهم صل على النبي، امسفورت. امسفورت صار فيها تعديلات، يعني القطار تبعها حاليا خربان، يعني ما في قطار. بدنا نركب من باص من هون ياخذنا على امسفورت ثاني، محطة ثاني، هونيك نركب قطار. والله كمان حظنا وقت نروح بنزل المطار. انا اخذت طلعوا يا شباب معلق جاكيت هون، وحسب انا حسب اخذت الجاكيت ورا، وجبنا الف قصة وجبنا بطارين، لبست بطرون. من اخر مرة رحنا لعند علي اكلنا برد يا شباب. الله بيعلم. هلا طلعوا جو يا شباب، مع انه الساعة 7 8 8 و5 دقائق هلا، فالله يعين. vlog طويل رح يكون معنا هلا. الساعة طلعوا قد الساعة 8 الصبح. من الفيديو يمكن اتوقع الساعة 12 الساعة 1 الليل اكثر كمان. نكمل لكم الفيديو يا شباب. طلعت لبرا صار لون البطرون ازرق كثير مع هالكنزي كان اسود. طلعوا هال look هنا عن صداقة فضحنا. ما في. طب شوفوا هال look، طلع اذا ما طلع من جماعة ال Bahnhof. مشي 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 مشي، ابوس ايدك مشي. تعال هون. هي لمين اساسا؟ تعال هون يا شباب. هاي الشعب كله فايق من الصبح. هذاك عم مشي كلب هونيك. ترى ما نايمين ولا يومين، ما نايمين. والله نحن ما نايمين ولا يوم يا شباب، بس نحكي هون اختلافات مشان كرة اختلافات مشان كرة القدم يا شباب. طبعا اللي بيفهم يخلي ما في فهم يعمل يقدم الفيديو. هلا شباب اللي عمره 16 سنة بهولندا ما عمره. شباب عمره 16 سنة، عمره 16 سنة و6 شهور، تمام؟ ضل 6 شهور بدخل 17، تمام؟ وانا لسه 6 شهور، يمكن سنة 6 شهور ما سجل بنادي، لاني بين ما تمشي وراي، بين ما يشوفني عالم. على 17 وشهرين بدخل بنادي. قولوا هي صار عمري 17، قول 17 ونص، ايوه صار عندي نادي وصرت العب، تمام؟ 17 17 ونص، يعني ضل لي 5 شهور هيك، 17 ونص بصير عمري 18، 18 لدور بقى صار يشوفوني الاندية الاوروبية وصرت العب. ولا قال لي انا احسن لي، قال بس اني فرق. شباب قد عمره؟ سنة ونص. قد عمره هو؟ 14. 14، يعني من هون للسنة كبل له سنة هيك عم استنى وراء ما وراء ما سجل بنادي، صار عمره 15، 15 16 و17 و18 هو محترف فيهم، يعني ما معي يمكن 5 شهور 6 شهور يدوب اشوف حالي فيهم. هون اللعيبة يصير لاعب هون انه عمره سنة بلعب ضربه. شباب والله العظيم الاحتراف هون يعني عندي لكم ما مستحيل، صعب، بس تتبلش عمرك صغير، يعني عمرك 13 14 15 تكون عم تلعب. ايش قصدك علي؟ والله تكون عم تلعب، اقسم بالله. شباب والله العظيم بعمره 14 او 15 سنة لازم العب العب ملاعب. ما بلعبوني، ما معي اقوام، ما معي وراه، ما معي شيء. الحكي ما منه فايدة. خلاص عمرنا صغير باوروبا عادي بيلعب، اثبت حاله في الملعب حتى لو كان كبير او كان صغير، بس لانه اختلفنا انه واحد بيلعب كم درجه وكان يعني فرصته اكبر، بس اما اثبت حالك في الملعب ايش ما كنت تكون قد ما كان عمرك، يعني في المعقول، يعني كان عمرك مثلا 20 21 19 كنت لعيب وحدا شافك بياخذك، يعني ما انه والله معك وقت لل 23 سنة. يا شباب اختصروا الحكي كله، تاخرنا على الباص، نحن بنكمل بس ونوصل على الباص. والله اكلين هوا اكلين هوا، بس ما عنا حل، ما طلعنا ابكر مشان السماعة، تاخرنا ضيعنا السماعة من الصبح. وصلنا المحطة مثل ما قلت لكم، المحطة وراي صايرة هيك ورا، مو فيها تعديلات، بدها شهر شهر ونص لتصير. هلا بنستنى باص، من باص بياخذنا على محطة ثانية فيها القطارات شغالة، ومن هونيك بنكمل لخرونينجن. انا ما بصور كل شوي لاني العالم عم تطلع فيني ليه ما بعرف، يمكن على موديلاتنا والصبح فايقين نحن اثنين. هي استاذ عم بستنى، بده 4 دقائق ليجي الباص، هلا بنكون لكم فيديو بالباص. بدنا الباص يا شباب، بحس حالي بتركيا. كيف ذاك المناظر؟ اقسم بالله في مناظر معنا في الباص، يا الله بتكره النفس. ركبنا هاي الباص من هون، ركبنا بون، بحس حالي بحس حالي رايح، ما في نت حتى، بدي ياخذونا محطة ثانية. يا الله يا شباب خلونا الله راكبين، حس حالي في تركيا طالع شي مكان. محطة هي القطار على الحمد لله سألنا أنا ما في نت من المحطة، حظنا ما بعرف كمان حتى شركة ما طلع. سألنا واحد، سألنا باكستاني، لك سألنا واحد باكستاني على 9 ودقيقة، 9 ودقيقة بيجي لهون للطرف في باص هلا، بس ما نحسن نكفي على 9 دقايق يجي واحد على خرونينجن فرد سحبه. هلا الساعة ابو 11 في 11 دقيقة يا شباب، يلا عادي بس هيك مثلا نوم. يلا زلنا رد في القطار لا نوصل لخرونينجن فرد سحب زلنا رد على محطة 2. بس ما طلعت على دقيقتين. طلع اسمه 11 دقيقة. هاي المحطة هون كلها هيك هيك، عملنا نركب فيها بس هي ما خرونينجن، هي على منطقة اسمها ارهام سنترال. 9 ودقيقتين وطلعوا لنا هاي الكتابين نيت انست بين do not board. حاج تخبص، حاج تخبص كما الله. board بس ليك ليك ليك. العالم كلها بتستنى هلا ما اجى القطار، ليه؟ لازم 9 دقايق يكون هون. شباب اخيرا يا شباب اجى الى عم طحطح. يا حبيبي اخيرا. وين؟ شيل كازوز بارد. حيوان اول شيل. هذا هو درجات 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 شماني هون نحن بعد هون. هون انا ما كمان. هون هون، لا هون هون هون. ها ثبت ولا لا؟ ها اخ يا شباب. من ايش هون؟ هون two two، نحن two class، ما يعطي ما يعطي واحد. ما كون يا شباب تشبير هون. ما طعين انه شو اسمه؟ class 1. class اعطانا class انا مصاري class 2 بس ما يتكبر شحطونا. نزلونا الله. نزلونا يا شباب. هالقطار فيه مشكلة، شعرفني قال استنى القطار الثاني. انا نزلت لحالي قلت لهم ما عجبني هالمقعد. انك ليش غير القطار كله. انا شفط القطار. بس الشعب الهولندي شوي بيتفزلك. اجى الغالي القطار الثاني سالنا او قالنا غلط، بعد ما قالنا غلط رجع طلع القطار ها صح. او ما تاكد شو اجى قطار ثاني ليكو ورانا. روحنا القطار، اجى سالنا واحد هولندي بروح على فرانينجن. كان حلو فهيم. يلا عادي عادي يا الدرويش. كله خير كله خير يا شباب. ركبنا القطار لسه ننزل على بعد شوي على منطقة اسمها أريهم. 3 ساعات، 3 ساعات، 3 ساعات مشان نشوفه. علي ما علي، علي ما علي، علي ما علي، قعدوا على الخشبة. اقسم بالله يا شباب طلع رحنا هون كلنا في المنطقة. هلا نروم هون لأرهيم، من أرهيم على زفولا، من زفولا خرونينجن. يا محمد يا محمد تبديل قطارات لعب موزي، اقسم بالله مخي صار يوجعني فتل. بدنا ننام شوي، بنوصل على أرهيم بدنا شي نص ساعة كل شيء يا شباب القعدة ملوكية. ملوكية، انا طالما قعدت على الملوكية. تحت طابق اول وفوق، خلينا الله. ده هون هون الحوامل. الحوامل. عبول الشيخ انا. هون بس في كرسيتين وهون كرسي وحدة. طلعنا ليش لك هون الحامل تقعد هون واجرينا هون. هون الحامل تقعد هون، الحامل بتمد اجريها. يلا انت حامل. انا حامل خلاص يا شباب عادي، بس مشونا لكم مخالفة والله. وصلنا على محطة ارهام، ما بعرف شو اسمها، ارهام اهرامات ما بعرف شو. هلا نستنى حوالي 25 دقيقة يجي قطار لهونيك على فرع 3، نروح على الطرف الثاني. بعد 25 دقيقة يجي باص نروح على زفولا، ومن زفولا بعدين نكمل فرد سحبة على خرونينجن الله. هون تبديل قطارات لأبموز. يلا الله يفرج احسن شيء. الطرف الثاني راح جايب مونستر، قلت له جيب شيء ناكله، راح جايب مونستر عشان story. هاي 7 هون 6 قدام 4 و3. يلا يلا نستنى يجي القطار، بعدين اخر قطار بنبدل فيه على زفولا، بعدين من زفولا فرد سحبة لخرونينجن. شباب زفولا على 10 11 دقيقة، هسه في 11 دقيقة. الله ياخذ الباصات والقطارات. ركبنا بعد 3 دقايق هلا وصلنا. 200 قطار. بدلنا اقسم بالله بدلنا 5. طفيت طفيت انا طفيت. يلا نفتحها من القطار، من القطار. دقيقتين على ما اوصل على زفولا، من زفولا بنضل 45 دقيقة بعدين وبننزل خالصين يا رب. طيب انا كنت من الناس مخربط، روحت ساعة كبيت هيك من هاي المنطقة اسمها ارهام ما بعرف شو لزفولا في ساعة، انا مبالي في 5 دقايق مخربط كنت. هلا بدنا يعني ساعة لسه لنوصل على زفولا، ومن زفولا لشو اسمه لخرونينجن كمان ساعة، يعني بدنا ساعة نوصل على زفولا، بعد ساعة بدنا نركب كمان قطار تاني لخرونينجن، بدنا ساعة، يعني بدنا ساعتين لنوصل لهونيك. فبدنا نروح ناخذ rest هلا. انا عايش الجو، عايش الجو. معك مثلا نومي انا بدنا ساعة لنوصل لخرونينجن، مثلا نومي على زفولا بصور لكم، وبس طلعنا بقطار زفولا بكمل لكم الفيديو. يلا بكمل لكم الفيديو من قطار زفولا. انا اخر دقيقة، اخر دقيقة انا عم طحطح بس. اخيرا خرونينجن، اخيرا. يلا يعني كيف بقى؟ اخيرا هلا اخر ساعة ونكون بنص. وين اسد؟ خرونينجن. اوه على التعب. يا شباب بالناس بالناس بشكي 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 ولا بشكي يا الله. ولا شيء بتدخل. شباب وصلنا على خرونينجن اخيرا، finally. عمل في ايش بعت رسالة على الواتساب؟ نالو اخذنا من ربع ساعة، من ربع ساعة هلا عم بعت له، نحن صرنا محطة، قال يلا طالع من البيت. اقسم بالله كره حياته. هلا وليش عنا بنشوف. هلا خلينا نوصل على ال camp عنده، نروح نريح، نشحن تليفونات. كارجو يسعد الله، اساس لسه بدي ساعة نروح. اول ما وصلنا صار كارجو، حظ حظ عليها لين البواط. لا والله كويسات، والله كويسات. لا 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 لا, لا خطير خطير هدول الشغلات. العب. اخ وصلوا وصلوا وصلوا. لا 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 لا. هلا ما وصلنا. هاي بوط اسد وهي بوطي. يا بكذب عليها الحلوة، طلعت مثل الديك المنتوف. لا شيل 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 باموز. هس هس طلع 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 يا اخي، دخيل الله انا. فراس. يا محمد ما احلى روحي شو حلوين يا شباب احنا، اقسم بالله يا كان يا شباب. هلا بدنا نتوضا، صلاة الجمعة، بنصلي الجمعة. تليفوناتنا ما فيهم شحن، نعرفهم هون على الشحن، ونرجع من صلاة الجمعة صلى الله بنكمل لكم ال vlog لاخر. اكلت هوا، تخرفنت البوط. نعم. اذا البوط عليه كبير قلت لهم نجيبوا الصغير ما كان يقنع. جايب لي 46 46 جايب لي. طبعا يعني صوتنا الشباب هون نايمين. هلا بس نروح نتوضا صلى الله عم نكمل معكم الفيديو. جابوا لي هي كمان، بس انا اصلا ما بتمشي الحال. هذا كبه، انا ما عجبتني ما عجبتني. المهم بعد الصلاة ان شاء الله بنرجع لكم. يلا. فقال إبراهيم عليه السلام لقومه فابتغوا. شباب بيك اسرع من حياتي. هي شيلي طالعين على البحر هونيك نتمرن وهيك. على الساعة 3 نضل ساعتين، ساعة 3 4 5 6 7 7 7 وربع بنرجع لهون، بناخذ اغراض الطابة تبع الملعب بنمروا. هلا اذا حسنت صورت لكم بالملعب بصور لكم ايش تمرين هيك واحد، ما نسبح بس انه في volleyball مثل ayak tenis مسمينها نحن في التركي. نروح نتمرن هونيك. وهي الشباب الطيبة عم تبدل بعد صلاة الجمعة. بتنا شوب نور، هذيك المرة كان مطر، المرة شوب. يلا مصور لكم البحر. شباب بعد عناء وصلنا. اي شباب الطيبة على البحر، الله يوفقهم. اليوم جماعة انه لا تجي لهون، جابونا على يا الله يا دخيلك، اقسم بالله رجعت احكي يا شباب. نسوان نسوان. علي. اخ بس اخ بس. علي. شباب لا مي واللي صايمين، صومنا قبل جبلنا جبسي، طلع جبسي. الله لا يوفقه، ما جبلنا شيء. دخل على الحمام مزح مزح. جبنا عصير. جبنا عصير. تنس. اخ يا شباب طلوا طلوا اجواء. مبين سوري. لازم حاول سحب الكسول الداخلي. شباب جبلنا عصير. هذاك الاستاذ راه جاب لنا. عليك وعلى العصير. والله هو ما قلت لك جيب بوظه. ما عصيرين؟ جيب بوظه نفس الساعة. سواح يا شباب، سواح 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 سواح، الله لا يوفقكم سواح. طلع انا ماسك، انا ماسك، انا ماسك جبسي، ماشيين ماشيين كلياتنا بعض على البحر، اساس فيه هون ما في شيء. نعم تحت طابتنا هون مسروقه. هذا بيجيب قشطه على البحر يا شباب. البواط وين البواط؟ عرفنا البواط بالشنتين هونيك. يلا دخيلك. جبنا عصير دائما شو اسمه يروي يعطش. قررنا نقعد هون يا شباب على المناظر يا محمد. شباب اقسم بالله ابن خالي بفهم. طالع على الجبسي. طالع على الجبسي، السواح الاجانب بتفرج علينا. ينعن ينعن. وحش وحش افتح الجبسي. رجع مالي رجع. يا شباب جينا على اول ما جايين اقسم بالله. اساس نيجي نلعب طابة هون على الشبكة، بس كل الشبكة شايلينها. لك ليش؟ الاستاذ الله له خبر. وين جبسي؟ وين بسوي حلقة اتيكيت؟ طلع نوري اقسم بالله نوري. سيران بيهوي. نرجع على الكام نص ساعة كمان بالباص. انا باص بالمسكليت. اخ من الفيلم يا شباب. نكمل لكم الحلقة انه ما جايبين سكين عم نفتحها الغطا هي. طلع حيصيب. بعوجي بعوجي اجانب صاروا يطلعوا علينا. مو هيك مو هيك مو هيك. الله ياخذك بس. اخ والله المناظر حلوة والله العظيم اقسم بالله يخروني بين مليون دولار ولا القعدة لا عد اختار المليون دولار. يعني اقسم بالله ما بعرف عليكم. طلع فرجيني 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 الحس، فرجيني اول بس ما تروح لايدي، بس دوق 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 دوق. يا صار لنا ساعة مصور عم ندوق. هلا بدنا نجيب شيء حز. والله اقسم بالله بدي اخبي الجبسي ليومين. عم بخيل. طلع دايب سحر اجنبي، طالع ما بيعرف حاله. يا نعم انا الوحيد الاجنبي اقسم بالله. والله طيب يا لسه لسه يا الله ولعبكم مي. اسد اسد وين لا تكب الحز؟ كواك كياك زبالي كاك زبالي. خبز كله. ايش قلت لي؟ جاب لنا جبنه مالحة، مالحة. صبر صبر. ايورو ايورو جبنا. حق يورو وجاب بس يورو ونص. دفع احمد. طلع لك، طلع ما حط الرغيفين، حط الرغيف. اخ شو يا عسل. يا شباب دللني لقمي بس ما تكتل لي جبني. هي هيك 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 يا زلمة انت ولا هي جحزي بربك بربك اعطيني لقمي. سفرونا سفرونا، خلصنا طلعنا على البحر. طلع يا حمود، اجواء بتشاهي يا شباب. اسكت يا زلمة عم نصور. مرة شوي على الاجواء الحلوة اللطيفة، وبنرجع لكم ان شاء الله بعد فاصل قريب بعد ما نخلص تمرين. شباب خلصنا تمرين، انا تمرين مسخرنا مسخرة اقسم بالله، لا حد مرة لا حد سوى شيء والله العظيم. اخرج جاي نجيب بحياتنا، لو ما عندي تمرين الساعة 8 ما لا اجي. طلع اسد مسك جراباته عم مسك، راح نغسل العند المناظر حلوة. شفتكم الحكي بس استغفر الله. جنة الفردوس. صلينا الجمعة والله العظيم ما رجعت احكي، خليها لله احسن شيء. رجعنا على ال camp هلا على الفورم نريح شي نص ساعة. هلا بدنا نص ساعة طريق ونريح بالفورم شي نص ساعة ساعة، يكون اجى وقت التمرين نطلع التمرين. شوف نار، شوف نار نار يا الله نار. يلا بنرجع لكم ان شاء الله يا بالفرن يا بال camp. رجعنا من ال camp يا شباب، حطيت المروحة والله العظيم استويت، اقسم بالله استويت نار نار. اول امبارحة كان الجو إيه، امبارحة ما اول امبارحة كان مطر برد برد بوز. هلا الجو يا شباب اقسم بالله عرق عرق مي مي. حممت حالي من شوي، حطيت مروحة الله هي مروحة عم تاخذها فوق. يا شباب خلينا نريح نص ساعة، برجع لكم فيديو من التمرين بفرجيكم إذا حدا صور بنزل لكم لقطات، ما حدا صور حسكم على الله. vlog ما طولت vlog والله العظيم ما بعرف، لا تاخذونا ال vlog صار مخربط شوي شوي، بس يعني فالشوب وبصور اقسم بالله معجزة. يلا بس راح ان شاء الله على الملعب بكمل لكم الفيديو هونيك. يا شباب تجهيزات، هذاك المدرب، هاي اللاعبين، يلا شدوا. لما النخوة بشرايينك تمشي بدل الدم، لما بيبقى عالي جبينك رغم الأسى والغم، لا بتنخدش لا بتنغز، تبقى واقف لا بتنهز، لما تتربى على العز يعني سوري الدم، لما بتبقى جبل عالي ما بتهز ريح، علمك بالسما بلالي والنجوم تزيح، بالحد أراضي ومخلاص شعب تاريخك وحاس، سوري الأصل والأساس ومعلي صوتك سيح، سوري والنعم مني خلقان ع أرض الجنة، ربيان ع تراب الطاهر والوفا بيتحدث عني، مهما جاروا عليه ودار وطني مقدسين حجار واحد. كل عليكم يا شباب، رجعنا فاصلين تعبانين ميتين، تمرين لياقة لعن أبو فطاسنا، وبعد اللياقة سرعات ولعبنا تقسيمي، ميتين اقسم بالله ميتين. هلا رجعنا على ال camp على امستردام، من امستردام بدنا نركب باص لاوتريخت، ومن اوتريخت بعدين لامسفورت، يعني بدنا حوالي لوقت الصبح لنوصل. فبدي انهي الفيديو هون، يمكن نزلتكم اللقطات تبع الطابة اللي سويناها، ويمكن لا لاني ما تصور على السوا. فبدي انهي الفيديو هون. اكتبوا لنا بالتعليقات شو بتحبوا ننزل. شايفيني فيصل ما عاد فيني حتى المقدمة بدي انهيها ومالي قبل، يعني تعبان والله تعبان. فشكرا لدعمكم، قربنا عدد المشترك. كان معكم محمد، اشوفكم فيديو تاني على خير ان شاء الله، مع السلامة.